في هذا الفيديو معلومات غريبة على الرجال والعيالات التاريخيه. في روما القديمة كانوا العيالات كيشريو اواني عامرة بالعرق ديال المصارعين، وهذا الشيء فقط غير باش يستخدموها ككريم للوجه باش يحسنوا اللون البشرة ديالهم. ها هي كنتو كتزينوا بعرقنا. دريات، دابا نكون كنبان لهم كندير شي اشهار العرق. المصريين القدام كانوا كيستعملوا براز التماسيح كوسيلة لمنع الحمل باش يقتلوا الحيوانات المنويه، وتاريخيا هذه القضية كانت فعاله هذاك العصر. كانوا كيشدوا هذاك البراز وكيخلطوه مع العسل، لان العسل معروف انه عامل قوي كمضاد للميكروبات. فطريقة الاستعمال ببساطة كانت هي كيخلطوه وكيدخلوه. نساء، براز مهبل، كيبان لي انا بديت كنهبل كنهضر على هادشي. الفايكنج، كان عند الفايكنج واحد الطقوس مريضه شويه، صراحة مريضه بزاف. كان عندهم من الواجب ان الجارية تمشي مع السيد ديالها للحياة الاخرى، وماشي غير هادشي، كان قبل ما يضحى بها باش تلحق لسيدها كان ضروري انها تنعس مع كاع الرجالة ديال القبيلة اللي فيها. كنت دوام مونيميكس. الفرس كان عندهم واحد الطقس من الطقوس اللي ما جاتنيش في الشكل. عرفتو كيدوي بالطق، بقيت عرفتو اش. المهم الخوت راهو الاسف، فكانوا الفرس دائما كيشربوا.